السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهتمون بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027. إذن هناك نقاط مهمة سنتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤلات مهمة تطرح عن الشروط المهمة المطلوبة للتسجيل في DV27. نؤكد أولا ضروري ومؤكد أن نجد المعنيين بالتسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027 ينتسبون إلى الدول المسموح مواطنوها للتسجيل فيها، أكيد. إذن نؤكد من جديد بأن هناك بعض البلدان هي محظور مواطنوها من التقديم في القرعة العشوائية الأمريكية، أما الذين هم ينتسبون إلى الدول المسموح لمواطنوها للتسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية فأكيد ممكن لهم ذلك، ليس هناك من مشكل. ننتقل إلى الشرط الثاني وهو العمر. يجب أن نجد عمر الذي يريد أو التي تريد التقديم في DV27. أكيد العمر 18 سنة وما فوق. بالنسبة للعمر الذي نقدم به فوق 18 سنة فهو غير محدد. أما بالنسبة للذين يريدون التسجيل في القرعة الأمريكية وأعمارهم تقل عن 18 سنة فهؤلاء غير مسموح لهم للتسجيل في DV27. ننتقل إلى شرط آخر وهو تقديم طلب واحد للتسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية وهو كافي. وفي حالة قمتم بالتسجيل بالتكرار أي مرتين أو 3 مرات أو أكثر فأكيد المعني بالأمر سيلغى طلب تسجيله في القرعة الأمريكية لسنة 2027 ويتم أكيد استبعاده ولن يسمح له بالتقديم أو التسجيل مرة أخرى في القرعة الأمريكية نهائيا، لأنه هذا يعتبر خرقا وغشا غير مقبول لدى قانون الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. ننتقل إلى الحالة الاجتماعية المتعلقة بالشخص الذي يريد التسجيل في DV27. سواء كنت متزوج أو متزوجة لديكم أطفال أو أبناء أو لا، وسواء كنتم عازبين فالكل معني بالتسجيل في القرعة الأمريكية. ولو أنه تتوفر فيكم النقاط المهمة المتعلقة بالحالة الاجتماعية السالف ذكرها لكم قبل قليل، مسموح لكم جميعا للتسجيل في DV27. الشرط الآخر ضروري أن نجد المتسجل في DV27 يخلو ملفه الجنائي من أيها شبهة تحسب على الخروقات القانونية سواء في بلده الأم أو خارج بلده الأم. وللتأكيد ضروري على المتسجل في القرعة أن يكون لديه ملف أو سجل عدلي نظيف خالي من أي خروقات قانونية، لأنه هذا السجل العدلي أو الجنائي سيطلب من المتسجل في حالة الفوز، لن يطلب من المتسجل أكيد يوم التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية، بل عندما يفوز المتسجل DV27 فأكيد هذه الشهادة أي شهادة السجل الجنائي أو العدلي ستطلب ضروري منه يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. هذا أكيد ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، وأكيد هذا للتأكيد ولكي تكونوا على معرفة وأكيد على علم بهذا قبل التسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2027. ونؤكد هذا كإجراء استباقي. إلى شرط آخر لازم أن يتوفر في المتسجل في القرعة العشوائية الأمريكية
ونؤكد على الحالة الصحية. يجب أن لا نجد بأنه يحمل أمراضا ممنوعة أو مرضا واحد ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد هذا الملف الطبي لن يطلب منكم عند التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية، بل سيطلب ما بعد الفوز. في حالة أن الفائز حصل على موعد للمقابلة، أكيد ضروري ومؤكد أن يقوم بالفحص الطبي لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، وسوف يشهد الطبيب والملف الطبي بالحالة الصحية للفائز بالقرعة العشوائية الأمريكية. إذن هذا الإجراء أكيد ما بعد التسجيل والفوز بالقرعة الأمريكية، ونؤكد على هذا لكي تكونوا على حرص بما يتعلق بالصحة الخاصة بكم، لأن هناك أمراض ممنوعة من دخول حاملها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وسأقوم بتنزيل برنامج عليها قريبا عبر القناة، وهناك برامج سبق لي أنني قمت بتنزيلها عبر القناة متعلقة بالأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهي محسوبة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى المستوى الدراسي الذي لازم أن نجد يعني المتسجل في القرعة أكيد متحصل عليه أو متوفر عليه. هنا نؤكد على الشهادة المطلوبة والمهمة، وهي شهادة الثانوية العامة 12 سنة كدراسة، وسوف نسميها ببكالوريا. هذه الشهادة هي التي تخول للمعنيين بها التسجيل والتقديم في القرعة الأمريكية لسنة 2027، وهذه الشهادة تظل من بين الشروط المهمة التي تطلب في التسجيل في اللوتري الأمريكي. أكيد تقل إلى الذين فقط لديهم شهادة مهنية وليس لديهم شهادة بكالوريا. هالشهادة مهنية مقبولة، خبرة سنتان في الخمس السنوات الأخيرة، ممكن لهذه الشهادة أن تفي بالغرض، وممكن أنها تخول للمعني بالأمر أن يتحصل على الفيزا، شرط أن نجد الشهادة المهنية هي مقبولة. وسبق لي أنني وضحت المهن المقبولة للتقديم في القرعة العشوائية الأمريكية، وتخول للحاصلين على هذه الشهادات المهنية أن إن شاء الله يوم المقابلة تمنح لهم الفيزا بدون عرقلة بدون مشكل. هذا للذين فقط لديهم شهادة مهنية مقبولة، أن هناك بعض المهن هي غير مقبولة في التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية. وأكيد ما دام أنها غير مقبولة، فالمعني بالأمر أو المعنية بالأمر يوم المقابلة، رغم أنهم في الإجراءات الأخيرة كموعد للمقابلة بالسفارة الأمريكية، فلن تمنح لهم التأشيرة. أما في حالة الشهادة المهنية هي مقبولة، فأكيد تمنح التأشيرة بدون عرقلة بدون مشكل. شرط كذلك مهم، لازم أن نجد المعني بالتقديم في القرعة الأمريكية لسنة 2027 لم يسبق له أنه خرق قانون هجرة، سواء إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو إلى بلد آخر. هذا كذلك للتأكيد، لأنه ممكن أن نجد بعض الإخوة لديهم خروقات قانونية متعلقة بالهجرة الغير الشرعية، سواء إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو إلى بلد آخر. هذا كتحذير لمن يهمهم الأمر ولديهم التساؤل المطروح عن هل ممكن لنا في حالة لدينا خرق لقانون هجرة إلى بلد ما أو إلى الولايات المتحدة، هل ممكن أن تمر الأمور بخير وسلام؟ نؤكد بلا، ولن تمنح لكم التأشيرة، لأنه هذا يعتبر خرق لقانون الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نقاط مهمة بالنسبة للذين هم مسموح لهم التقديم من جديد في القرعة الأمريكية، ونؤكد على الفائزين بالديفي 25 ممكن لهم أن يقوموا بالتسجيل من جديد، ليس بالمشكل. كذلك الذين رفضت لهم الفيزا ممكن لهم أن يقوموا
يعني بالتقديم على القرعة الأمريكية شرط أن يصلحوا سبب رفض الفيزا لهم سابقا. كذلك مخول التسجيل للذين قدموا في السنوات السابقة ولم يحالفهم الحظ رغم تقديمهم على القرعة الأمريكية في كل سنة. كل هؤلاء هم ممكن لهم التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، ليس هناك من مشكل. كذلك يجب عدم الكذب في البيانات الخاصة بكم في التسجيل، لأنه الذي يبنى على أساس أكيد النتائج كذلك سنجدها على أساس. أتمنى أن تكون المعلومة والفكرة وصلت لكم جميعا. إذا للخلاصة قدمنا لكم كل ما هو مهم متعلق بشروط التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، وعليكم النظر إلى كل النقاط السالف ذكرها لكم في البرنامج بتمعن لكي تقدموا على DV 27 وأنتم في أريحية، ولكي لا تضيعوا على أنفسكم فرصة الفوز مستقبلا، لأنه قانون الهجرة الأمريكي عام هو صارم ولا يمكن التجاوز على أيها خروقات غير مقبولة قد تأتي من الذين يريدون التسجيل في اللوتري الأمريكي. إذن عليكم أن تبادروا بضبط كل ما هو مطلوب منكم من شروط مهمة لكي تتم إجراءات تقديمكم في اللوتري الأمريكي لسنة 2027 بدون أي مشكلة وبدون الوقوع في ما لا تحمد عقباه، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.